انه بكره الصبح اكيد رح اكون مشغولة كثير وما رح اقدر اني احكي، يعني ما رح اقدر اعمل المقدمة. يا ماما بكره من الصبح من الساعة 8:30 نطلع من البيت وما رح نرجع البيت للساعة 1:30 بالليل. رح نروح على أكبر مدينة ألعاب بالسويد. رحنا عليها نحن قبل بالشتوية، بس كان كتير برد وكتير ثلج، ويا دوب رحنا ساعتين وبوزنا يعني، بس الأولاد انبسطوا كتير، فأنا رح نعد لهم إياها بالصيفية، هيك رح ينبسطوا أكتر. هلأ أنا عم حضر الأغراض للأولاد مشان بكرة. هلأ أنا حضرت لهم ثيابهم اللي رح يلبسوها، وأهم شيء إني أنا أحضر لهم لبكرة غيار تاني. أهم شيء حفاضات نور، حطيت له كنزة وشورت، لأن بكرة الحرارة 28 وشمس بس بدون غيم، يعني رح نفطس. وحطيت له بيجاما كم طويل مشان من عشية إذا برد لبسوا إياها، مع العلم إنه أنا ما بعتقد، بس الاحتياط واجب. لعدي حطيت له ثياب داخلي، وحطيت له كمان كنزة وشورت، وحطيت له بنطلون احتياط، وكلساتات. واهم شيء اهم شيء اهم شيء لازم اخده معي، ما بعرف اذا اولادكم مثل عدي كل ما بنروح مشوار لازم يستفرغ، فاشتريت وال من الصيدلية، الاختراع طبعا كتير حلو، انا قبل هلا مش جايبتهم، كنا نعطيه كيس ونتلبك فيه وبالاخير كان يستفرغ على حاله. فشوفوا كيف هيك خلص انا بعطيه اياها بايده وما رح هاتل هم. رح اخد معي تنتين. خبروني ليش الاولاد بيستفرغوا بس يطلعوا بالسيارة، ما عم بفهم. يعني لين لما كانت صغيرة كانت كمان مثل عدي، ان شاء الله نور لما يكبر ما يكون هيك كمان. هلا انا هيدي الشنطة رح اخدها، بس ما رح احضر اكل، ما رح احضر شيء، لانه نحن كل الطريق بنوقف على محطات بنزين، بننزل بنشتري شيء نشربه، نشتري شيء ناكله هيك على السريع. فهيك انا بس جهزت الثياب، لين ما بدها ونحن اكيد ما بدنا. وهيك انا بكره ان شاء الله برجع بطلع عليكم، بس قلت انا لاستغل الوقت هلا لانه بكره زوجي اكيد بكون يلا بسرعة مشوا ما بعرف شو، فما رح لحق صور اكيد، واذا مسكت الكاميرا تيبهدلني، فنختصر بهدله. يلا بنشوفكم بكره الساعة 8:30 الصبح، سوف ننطلق. ما في شمس. ها؟ ما بعرف، وقفنا نرتاح شوي. بدك تقعد هون؟ شو بدك تاكل؟ شو بشتري لك اكل؟ شو عم تاكل؟ أنا آكل هذا شكل مع زعتر. طيبة؟ نور افندي ما رضي ياكل. دب فتحها. ايه بعرف انه فتحها، ولدت على الصبح. اهم شيء القهوة لنصحصح. نور شو عم تاكل؟ دودي. طيب ياكل لقمة من اللين، لقمة من تبعيته، لقمة من ال godis، كله طيب ما هيك؟ طعميني بخيل، بعرف بخيل ونص، ولا بخيل. طعميني عدي، قبلني انا، قبلني الحنون، انا ما بدي اكل منه صحتين. لوين رايحين نحن؟ للي سباري. شو بدنا نعمل باللي سباري؟ نلعب. نلعب؟ وسخت حالك. شو بدنا نلعب؟ ليش هيك عم نبحلق؟ بدك شو عم تاكل؟ نور، شو بدنا نعمل؟ لازم 10 billion subscribe. 10 billion subscribe بس؟ اه. Okay. إلي بليون ماما، إلي بليون. بدك بليون؟ اه. Billion subscribe؟ اه. Okay، كرم عينك. وصلنا. سامعين هالصريخ؟ هلا صريخنا تيطلع هيك. أول لعبة بنطلع. يلا سوق سوق سريع، سوق سريع نور. برافو نور. مصدق حاله عم بسوق. هاي ليش وقفت؟ ليش عم تسوق بطيء؟ ايوه طيب هيدي حلوة، هيدي جا بحبها أكثر. اي. نور تطلع بالقطار السريع. هلا نور بده يطلع بهيدا. يلا تعال هديك، تعال هديك، ارجع لورا. هلا نطلع لفوق هيك سريع وبعدين رح تفلت الكاميرا من ايدي لاني رح خاف. هذا فين؟ سامحونا الفيديو كتير هيك مخضخض لأننا عم نطلع وننزل. نازلين تحت عبر الزمن. صرنا طابق 4. Wow، ice cream. نور، حلو ice cream. Oh my God. مكيف. نور حلوة؟ هلا على اساس هون نحن تحت المي. هيك هذا عم يروح. شفتي كيف عم يمرق؟ ليكو. ياي شو هال؟ هي هي قلن هي هي يلا. ايه عندهم egg. يلا قلن هي هي. ما عم يخليني اخذ صورة هلا. شو عدي جوا؟ شو بدك؟ بدك تروح عند عدي؟ بدك تروح عند عدي؟ صرت اسد انت، صرت lion كبير. طلع فيني. نور شو بدك تعمل هلا؟ يوبي؟ طلع فيني. تعمل يوبي؟ يوبي. بدنا نطلع هلا بالقطار السريع. ايه؟ هدي منيح، هدي منيح. اوبا! لينا عم تضحك. مكيالي غزل البنات قد راسك. اكبر من راسك، حطيها حد راسك. اكبر من راسك. تعبنا وهلكنا، بس لو نور ننام شوي، بس لو ينام شوي لنعرف نحن نلعب بقى بألعابنا اللي تبعون الكبار. ايه؟ ناموا. دب. وانت اسد افندي؟ ما بدي بعد. ما بدك بعد؟ إيه، ما فينا نمحيها خلص، هلا نرجع على البيت. وانت؟ ها؟ لين خانم؟ شو؟ ماما شو؟ والله تعبنا، نرجع على البيت؟ لا. نرجع على البيت خلاص، لعبتوا كل شيء. لا لا. هن لعبوا كل شيء، انت ضروري تلعبي. ايه لازم ضروري. أرنوبي شو هي؟ شو معك؟ شو معك؟ فرجيني. فرجيني شوي. إذا إجا الزومبي بدك تحوله لضفدع؟ أنت صرت ساحر؟ يعني أسد وساحر؟ أنا جرودة. ماما هو بس بيعمل الشرير، يعني أنت شريرة شيء؟ ما لإله أنا الشريرة. هو بس بيعمل للشريرين. أنا مش مكتفية بتصوير التليفون بس، كمان عم صور بالكاميرا، لأن في محلات ما بيمشي الحال إني أنا أمسك التليفون. فكان شوب كثير كثير كثير. هلا قاعدين شوي بالفاي. شو رأيك بالمشوار؟ بس لسه لهلا ليه ما طلعت بولا لعبة لعمرها، كله الألعاب تبعون نور وعدي. فهلا طلعنا من هيديك الجهة تنبلش بالجهة الثانية تبعون الألعاب الكبار. هلا نتأمل نور إنه ينام شوي. Yes. مشان إذا طلعنا أنا وياها يضل هو مع بي وما يعذب. فهيك يا عدي، أنت شو رأيك بالموضوع؟ كان حلو المشوار، حبيته؟ بنروح على البيت؟ ما شبعوا، ما شبعوا. بس بالنتن؟ بس أنا تعبت. بس أنا تعبت. هيدي سهلة، هيدي والله. لا ها؟ والله سهلة، يعني أنت بس بتصرخي شوي وخلص. هلا تنطلع بهيدي أنا ولينا وعدي. بلش الحماس شوي، بس ما رح أقدر أصور من جوا أكيد لأنه التليفون يمكن يوقع من إيدي. مش يمكن، اكيد تيطير من ايدي. عدي بدنا نطلع بها هلا. مستعد؟ Are you ready? يلا يا لين، والله العظيم حلوة. يا عمي هاي ربحوها بغيابي، شايفين الخيانة؟ هلا تنلعب بها، شو لكم بنربح ولا ما بنربح؟ شو؟ بس وقف التصوير ربح. Thank you. Thank you. اخذت هول الارقام على هيدا الشوكولا، ادعوا لي يا جماعة. فاز زوجي كمان. انا منحوسة. كل هلا إلك. يلا والله العظيم بدي اطلع بيها، والله العظيم حلوة لين. ليه ليكي ليكي كيف تطلع لفوق فوق فوق فوق. بس هيدي بتدور. وإذا هلا هول الألعاب اللي أنا بحبهم. نور مصدق حاله راكب موتور. Wow نور شو عم تعمل؟ شو؟ لين؟ انت ما بتوصل ايدك، امسكها. اوصيهم اوصيهم. ايه يلا عدي، برافو عدي، ايها السواق الماهر، برافو برافو. برافو شو مخر، هلا انت شاطر بالسواقة؟ بعد عن الحيط بس. مصدق حاله. Oh my God. How am I doing this? نور يقبر قلبي خلص كاز ونام. على فكرة هو غفيان بس عيونه مفتحين من التعب. وصل الاكل، وصل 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 وصل. نور هلا الرسمة اللي رسمها وصارت مشلخمة ولا خطة بالرسم. انت فقتي يا بطة؟ ايه؟ حلوة النومة كانت؟ شو هيدا بالون لنور؟ هيدا أرنوب، هيدا أرنوب مثل اللي راسمينه على وجهك. rabbit. أرنوب حامل أرنوب. أنا tiger. أنت tiger؟ ميني. لو ما راسمين لهم على وجههم كان أشرف والله، مشحوطوا وتخربوا. ميني ماوس، ميني ماوس. عم يعملوا لنا bye. ايه بعدين بعدين شوف شوف عم يعملوا لنا bye. okay okay خلص بعدين. ليك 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 ليك. هلا هذا قطار كتير سريع. هدي. هلا يمكن اترك الكاميرا. هاي. حلو؟ اي حلو؟ ما خفت؟ شاطر شاطر حبيبي، كان حلو بس ما بقى بنرجع بنعيده. صارت الساعة 8:30، لسه نور ما أكل. فوتته هلا على الماكس اشتري له أكل لأنه نحن أكلنا هو كان نايم. شو بدك تاكل يا نور؟ نور شو بدك تاكل يا ماما؟ قبلني أنا الزعان اللي عم ياكل. شو عم تاكل أنت؟ قديش جوعان حبيبي. شو عم تاكل؟ تاكل ناجتس وبطاطا وكاتشب. اجا دور لين وهلا بنسمع صوت لين عم تولول. هلا ها هيك لين عم تعمل bye. حبينا اللي سباري ورجعنا. ها؟ إذا بدك تقعد عود. دخيل الأبيض أنا اللي صار أسود. شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ هذا هذا. وانت شو؟ صار في قوس قزح على كنزتك. دبدوب. تاتا. شو كيف كانت؟ حاسة رخت بس مرة هي نزلة. بس مرة؟ وبس معي فلقتيني صريخ. معك بس. بس معي. طيب يلا، هيدي اللي كنت حابة اطلع فيها ماي. انا كيف بدي اطلع فيها من لما كنت صغيرة. بس انت طالعة فيها انت وصغيرة. شمس، لا ما في شمس، بس شمس ضوء. هونيك يطلع مي، فانا بدي بعد. هلا حيجي عليكي. ليش؟ اوي هلا بترمي. اجى عليك ما علي. لا اي المي هون. هونيك شوفي شوفي. اوي اوي. انا عارف هاي في مي. انا عارفة. اي شوفي هونيك، طلعي طلعي. اي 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 اي. عوامة مي. بعده بعده. راحت المي. لا بيدها جهتنا. ما هونيك صح. هونيك عم يرجع. انا هتروح هيجي مي. هيجي مي. إيه حلو نشان مورد ما نحن مشوبين. اي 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 هيدي لك بترشرش مي. لا عم تخليها تطلع عليك. تقوصك. لا عم تطلع علي. تقريبا اجت علي. اجت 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 علي. يا انا امتليت مي. انا قلت عائلتي. وانا صار رجعت رجعت. انا سبدريني صار كله مي. وي هون ضباب. لا لا. هاي هذا عاد منيح. يا فكرت ضباب طلع كله هيدا المي هيك بخار المي، عرفتيه؟ لا في smoke و fire. ما بعرف. لا ما بيجي علينا مي. انا بدي مي يجي علينا. شو بابا انا تحممت بكفي. انا بدي مي. وانا عم اقول ليش الصبي اللي قدامنا كان لابس شو اسمه نايلون. عم ندور كثير هلا نحن. طبعا متابعينا اندوخوا معنا هلا. لا عم يبرموا معنا. ماما شوفي هون، شوفي هون عم يطلعوا مي. لا ما بدي بعد smoke و fire. ما بدك بعد؟ خلص زهقت؟ انا ما بدي بعد smoke و fire. عم يجي علي مي. هيجي مي. انا عارفة هيجي مي. من تحت هونيك بينزق بيطلع مي. لا. هاي عم هون. هاي هاي انا بنروح غلط. خلينا نروح لهونيك، خلينا نخلي ماما مي. لا يلا يلا خلينا. yes لا بتيجي علينا، بتيجي علينا. ما بدي مي. خلص يلا خلص. لا ما خلصت لسه. شوفي شو لينا. امبارح رجعنا كتير متأخرين، رجعنا تقريبا وصلنا على البيت شي الساعة 12. أنا خفيت على الطريق، كنا كتير هلكانين، يعني تخيلوا 12 ساعة نحن بس بمدينة الألعاب، فما قدرت أختم الفيديو سامحوني. فقلت اليوم بختم الفيديو. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم، إن شاء الله يكون كل شي كان عند حسن ظنكم. وما رح طول عليكم كتير، اكيد الفيديو رح يطلع كتير طويل بسبب كان في تفاصيل كتير كتير. حاولت صور لكم قد ما بقدر. في محلات صورت فيها يمكن ما طلع التصوير منيح، بس يعني انا حاولت. ممكن تلاحظوا في فرق بالتصوير، لان في مرات صورت بالكاميرا وفي مرات صورت بالتليفون، بسبب انه الكاميرا بكون معلقتها برقبتي فما بتوقع، يعني ما بخاف انها توقع نحن وبقلب اللعبة، لانه ممنوع امسك التليفون. ف هاي القصص اللي كنت بدي اشرح لكم اياها شوي. وهلا انا بتمنى لكم يوم حلو، ويلا bye، نشوفكم فيديو جديد.